قررتي انك انت بتغني؟ والله انا من كنت صغيره بالمدرسه يعني كنت دائما او مو بالمدرسه بالاحرى من كنت بالروضه دائما يختاروني اني اللي اغني الاناشيد واني اللي اغني. تذكري اول شيء غنيتي وانت صغيره؟ لا تغني لا ما اقول لا تغني لانه سوت لنا مشكله. لا بس غنيت اغاني ما الطفوله في قصة طويلة مناسبة ومسكت المايك غنت الأغنية بالغلط. يا حمراء هلا بدأت تخرب علي. طيب.